سلام ورداتي، كيفاش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير واحسن الاحوال. اليوم جبت لكم كيفاش تخيطوا مخدة اليقطينة اللي تزينوا بها واللي راهي دايرة حاله، يعني هو ديكور شتوي ولا خريفي، بصح تقدري تستعمليها في اي وقت وما تديش الوقت بزاف. جبت لكم طريقه سهلة بزاف بزاف، يعني اي وحده تقدر تخيطها في 10 دقائق، 10 دقائق برك تكوني كملتيها. donc انايا كيما راكم تشوفوا حبيباتي شريت اقماش زوج deux couleurs، حبيت ندير يعني زوج مخايد زوج الوان. donc جبت هذا اللون يشبه هذيك، يشبه الكابويه الحقيقية يعني، وجبت هذا الاخضر بصح ما يبانوش مليح يعني في التصوير هكا، ما يبانوش vraiment la couleur تاعهم. donc نقطعهم هكذا دوائر على حسب كيفاش حبيتي ديريها، كبيرة ولا صغيرة، نديروهم كيف كيف، ومن بعد نقطعهم كامل كيف كيف باش نبدا نخيط. donc هنايا نشد هذيك الدائرة مع الابره، ندخل هكا ونخرج ونخليها هكاك، يعني ما نخرجش الخيط هذاك حتى تتعمر البرا تاعي بطريقة سهلة بزاف بزاف هكا حتى نكملها كامل الدائرة هذيك، ومن بعد نجبد الخيط هذاك باش تولي لي يعني نلقاو وين نعمرها كيما راكم تشوفوا. يعني هذه اسهل طريقه بزاف اللي داروا طريقه كيفاش يخيطوها، بصح هذه اسهل طريقه. donc نعمرها ب la ouate، انا la ouate هذه كانت عندي، وانتيا اذا عندك la ouate ديري بها، sinon تشريها يعني راهي تتباع. كيما شفتوا يعني دقيقة برك تكوني خيطتيها. voilà، ومن بعد نجبد الخيط هذاك باش تتلم ونكمل نخيطها، يعني نغلقها كامل. كاين اللي يقدروا يديروها زعما مشروع parce que راهم يكومونديوهم، surtout هذوك يعني اللي يحبوا هكا يبدلوا الديكور في كل فصل، يعني في فصل الخريف يديروا ديكور وحده، وفصل الشتاء يديروا ديكور وحده. كاين بزاف اللي يكومونديوهم، donc تقدري ديريها كمشروع وما تديلكش يعني بزاف القماش ولا، وما تديلكش الوقت. voilà نغلقها كامل هكا، الخيط هذاك تقدري تخليه يعني تكملي تخيطي بيه ولا تقطعيه. donc تحوسي هذاك الوسط تاعها هنايا باش ديري لها الشكل هذاك تاع الكابويه ولا تاع اليقطينه. voilà دخلي هكا تجبدي مليح يعني باش تدخل هذاك الوسط. وهذاك ديري لها الشكل تاني تاع الجوانب تاعها بهذه الطريقة. اذا حبيتي تقدري تقسميها قبل، يعني تقسمي تشوفي على كم، على شحال زعما تتقسم لك، ولا زعما كاين اللي يديروا هكاك. بصح هاد الطريقة ثاني سهلة، يعني ديري نص نص وخلاص. بعد ثاني نخيط لها هذا هذاك تاعها، نخيطو هكا ثاني. نعمرو ثاني بشوية، نديرلو شوية الهواء لداخل هكا. شوفوا كيفاش تبان، الله يبارك كيما يقطينه تاع الصح. ونشد نخيط هذه بنفس الطريقة، هذه الخضراء بنفس الطريقة اللي خيطت بها الأخرى. فوالا، ونخيط لها الغصن تاعها ثانيك. نخيطو بالإبرة يعني. ونشد هذيك الجهة التحتانية ثاني كندير لها هذه العفسة من تحت باش تبان كيما اليقطينة الحقيقية. ثاني ندير لها شوية لواط لداخل. فوالا، شوفوا كيفاش تبان ما شاء الله شابة بزاف. يعني كاين، شوفوا يعني في وقت كذا قصير درتها وتبان هايلة، تبان حقيقية. شوفوا ثاني هذيك الخضراء كيفاش خرجت. أنا هنا تبان زرقاء بصح في الحقيقة اللون تاعها أخضر. ديروهم للديكور في الصالون فوق الفوتي ولا هكا فوق une table ولا انتيا، والاختيار تاعك يعني يجيو شابين بزاف بزاف. ولا كما قلت لك ديريها كمشروع، يعني ديريها لدارك ولا ديريها كمشروع. يعني مليح تحوسيها كحاجة ديريها كمشروع لروحك. نخليكم حبيباتي، مع السلامة، إلى فيديو آخر.